هو الفيب كله على بعضه كده، بتجرب كل حاجه على مسؤوليتك، وفي نفس الوقت نحرص ونخلي بالنا ونبعد عن الحاجات اللي ممكن يبقى فيها شك. فليفرات، خامات، لاينات بير السلم. سيبك من التوجيه المباشر وكلام الريفيور. إنه فاجر، إنه جاحد، جاحد جدا، إنه مفرح. دور بنفسك، اشتري من حد موثوق فيه او سمعته سابقاه، ولو دورت هتلاقي كتير. واخيرا، الخطر مش وهم لكنه نادر جدا، واللي بيرفع الخطر هو الاستخدام الطويل لسوائل فيها مواد مش امنه. هل هي دي الماده الخطيره الوحيده في الفيب؟ هقول لك في الفيديو الجاي، وكمان هقول لك ازاي تفيب وانت مطمن، وازاي تفيب صح. سلام.